الغناء مو لكل شخص، يعني لك اي حدا. بس انت نجحت غنيتك. نجحت لانه يعني انا برقص وهيك، يعني حبوا رقصي، حبوا الفيديو كليب، حبوا الهي، بس انه مو انا اني اقعد واغني واعمل البومات، كانت بس انه هيك تسلاي. هل حنشوف غنية تانية شي يوم؟ خلينا نشوف يوتيوب اول. خلينا نشوف فيديو يوتيوب اول. شوفوا فيديو يوتيوب اول، بعدين بتشوفوا اغاني. اللي بحبه بسدرة انه بتسكت بس بعدين هيك بتحط شغله I'm like I love it، حبيت. Okay، شو كان اول انطباع لكم عني اول مرة شفتوني فيها بالواقع؟ اول مرة شفناكي فيها رحنا escape room. اوه، كان هاي اول مرة، صح. وكانت نور على فكرة كثير خايفة علي لانه انا كثير خويفه، كثير جبانه، فعلى طول كانت نور حاميتني. Wait، امتى اول مرة؟ تتذكري؟ بتذكر، تذكرت، ايه. Wait، امتى اول مرة؟ ما بتذكر. رحنا escape room. لما رحنا escape room وكان في كثير group، احنا كنا، وكانوا بي يعني بيجرونا وبيمسكونا. بيخطفونا، كان كارثة، كارثة كانت. شايفه في ردة في يعني موقف انت عم بتسلم على حدا، hi كيفك، escape room.